المشهد الثاني Alien of Extraordinary Ability. كنت تحكي انك غني اذا انت بيجيك راتب $500,000 بالسنه، بس انت لما تكون مالك انت over time you're increasing the value. طبعا الناس بتفكر انت بتوصل امريكا بتصير تعمل ملايين وحياتك بتتغير. ايش هو الذكاء الاصطناعي؟ تعطيه inputs، اذا المدخلات اشي معين بتصفي ايش 0 or 1، يا بيشتغل خليه يا بتطفي. يا ابوي بحكي لي قبل ما اجي الشرطه تدور عليك. فيسبوك، انستغرام، عن جد بسمعوا ايش بنحكي؟ فيسبوك حكوا لي لازم تروح عمان نطلع لك فيزا جديده. قلت كلها هوا. ضيفنا لليوم أمجد مسعد، مؤسس شركة رابلت اللي بتطمح توصل منصتها للمليار مستخدم، وبيعتمد عليه اليوم أكثر من 30 مليون مبرمج حوالين العالم. المشهد الثاني Alien of Extraordinary Ability، مخلوق فضائي بقدرات غير عادية. عزيز مشاهد، هالمرة ما بدنا نروح على عمان، بدنا نروح على نيويورك. أنا بتذكر كانت أول زيارة لإلي على نيويورك في سنة 2015. أنت كنت بتشتغل بفيسبوك، أنا كنت عايش في البحرين. شوف، بدنا نيجي لمنصات التواصل الاجتماعي وفيسبوك وقوتهم في ربط الناس. بتذكر أنا نزلت صورة على الفيسبوك، كنت كتير متحمس ومتصور بالإمباير ستيت، وأخوك عامر شاف الصورة وحكى لي على فكرة أمجد بنيويورك. أنا ما كنت عارف إنه أنت في نيويورك، ما كان في بيناتنا تواصل لمدة طويلة. بتوقع أنت انشغلت بشغلك. وكنت كتير متحمس أشوف صاحبي اللي بيشتغل في فيسبوك. كان إشي يعني كتير كبير، صاحبي بيشتغل بفيسبوك. وبتذكر لما التقينا قلت لك أمجد إيش بتسوي بفيسبوك؟ إيش بالضبط بتعمل؟ قلت لي أنا مسؤول عن فريق بحل مشكلة رفع الصور. كان تحميل الصور، بدك تقلل المشاكل اللي بتصير فيها. حتى أيامها كان موضوع إنه تشتغل من خارج المنزل، هذا قبل كوفيد وقبل كل الدنيا هاي. كان إشي غريب، أنت كنت تشتغل من وين ما بدك بأي وقت، ما كانش عندك وقت، ما كانش عندك قوانين. كيف كانت هاي حقبة، خلينا نسميها حقبة الفيسبوك. رح نرجع لوصولك، بس أنا كتير مهتم ندخل في هاي حقبة الفيسبوك. هلا لما انا تركت كور اكاديمي وكان يعني كتير بوزيشن يعني ريادي، مع اني ما كنت يعني من واحد من المؤسسين، بس كنت يعني اول موظف، وكنت يعني جزء من التيم الاولي اللي هناك. كان كتير صعب الشغل. كنت اعمل انترفيوز، كنت اعمل مانجمنت، كنت اعمل كثير شغلات. يعني حطيت فيها كتير هذيك الشركه وتعبت وما كنت مبسوط. فلما جيت اترك صرت احكي انه باي ذا واي قصة عن وقت ما جيت أترك. بالنسبة للمخاطرة، ما كان معي جرين كارد، بس كنا مقدمين على جرين كارد، وأنا وقتها تعبت لدرجة إني خلاص مش طايق الشغل، وتركت قبل ما يصير عندي جرين كارد. يعني أنت مش ليجل، خلينا نقول في البلد. ما كنت ليجل بالبلد. رحت قدمت على الفيسبوك. فيسبوك حكوا لي لازم تروح عمان، بدنا نطلع لك جرين كارد، بدنا نطلع لك فيزا جديدة. قلت كلها هوا. فقلت لا، مش مروح. عادت، ويوم عيد ميلادي 5/9/2013 لقيت الجرين كارد بالميل اللي كنت بقدم عليها. ما كنتش عارف انها لحالها وصلت. نرجع للشخصية اللي بيخاطر. سبحان الله. صح. زبطت. حبيت اروح على الفيسبوك لانه بتذكر اني طلعت على فيديو لمارك زوكربيرج المؤسس، كان عم بحكي عن فكرة اسمها internet.org. فكرة انه بده يوصل الانترنت للناس اللي ما عندها انترنت. وبالنسبة له الموبايل سبيشالي الأندرويد عبارة عن كمبيوتر حيوصل لكل حدا بالعالم. فكتير حبيت هاي الفكرة. وقدمت على فيسبوك عشان أشتغل على هاي الفكرة. بس أنا كنت حابب أضل بنيويورك، والناس شغالين على هاي الفكرة كانوا بكاليفورنيا. فاضطريت أشتغل على الفوتوز لفترة معينة قبل ما أروح على كاليفورنيا. مش كتير حبيت شغل الفوتوز، بس تعلمت كتير. يعني تعلمت كيف الناس بيشتغلوا هناك، وكان كتير حلو ثقافة الشغل في فيسبوك. زي ما بتحكي ما كان في كتير رولز. ما أنا شركة كبيرة كانت 6000 شخص وقت ما أنا فتها. طبعا هلأ 60,000 بس يعني كتير كان في ثقة بالمبرمجين إنه حتشتغل على شيء صح. لما رحت هناك بلشت بدي أتعلم برمجة الأندرويد على أساس أقدر أفوت على هذا الفريق تاع internet.org. ولاحظت على إنه برمجة الأندرويد صعبة جدا.
يعني هي عبارة عن لغة اسمها جافا، وبتقعد تستنى نص ساعة لحد ما إيش البرنامج يعمل أبديت بعد ما تكتب كود. فبلشت أفكر إنه كيف ممكن نحل هالمشكلة، كيف ممكن نخلي برنامج التليفون سهل زي إيش برنامج الويب، برنامج المتصفح. ولا بلشت أشتغل على فكرة زي هيك، كانوا يعطوك شوية وقت إنه أنت تجرب أفكار وهيك. بعدين لاحظت إنه في واحد تاني بالشركة شغال على فكرة زيها بفيسبوك. رحت حكيت معه وقلت له إنه حاب أساعدك. طبعا هاي الفكرة هلأ اسمها رياكت نيتيف، وأكبر طريقة لبرمجة الموبايلات بالعالم. اكبر منصه برمجه لتطبيقات الموبايل، خلينا نقول رياكت نيتيف، اللي هي بتشتغل على كل كروس بلاتفورم، على الايفون وعلى الاندرويد وعلى وين ما بدك. انت كنت جزء من بدايه رياكت نيتيف. واو، انا ما كنت اعرف هاي القصه. اوكي. والإيش الفريق كان بكاليفورنيا، بس خلوني وقتها بنيويورك. قعدت فترة بنيويورك، بعدين إيش اضطريت أروح على كاليفورنيا، لأنه كان إيش بلشت تزبط، وبلشت صرت أحكي إنه هاي إشي رهيب، وأنا كنت عارف إني آخرتي حصفي بكاليفورنيا. لابد إنك توصل لكاليفورنيا. هلا أنت وصلت على أمريكا على كود أكاديمي، اللي هم نقلوك من عمان لأمريكا أصلاً. اشتغلت على تأسيس الشركة معهم، بنيتها. كود أكاديمي لسه موجودة اليوم؟ انباعت، الويب سايت لسه موجود طبعا، بس انباعت $500 مليار بال 2022. وانت كنت جزء من ملاك كود اكاديمي. خروجك من كود اكاديمي كان ب 2022 من جديد. انت ضليتك معهم يعني فعليا فاينانشالي يعني كمالك جزئي للمشروع. صح. اي سي. كود اكاديمي هم المسؤولين عن قدومك لامريكا. مخلوق فضائي بقدرات غير عاديه. هاي كانت الفيزا ستيتس تبعك. بس هي مش فضاء، ما فيش فيها فضاء. انا بالغت شوي بالفضاء بس يعني Alien of Extraordinary Ability. هاي الفيزا بلشوا يطلعوها بال 1900 وكذا، الناس اللي عندهم نوبل برايز وينرز، للمخترعين اينشتاين وهذول الناس. خلينا نقول زي الفيزا الذهبيه اليوم في دبي، او الناس اللي عم بتقدم مهارات غير عاديه. بالضبط. بتعرفوا انا طالع من مطار الملكه عليا، اول مره يشوفوا هاي الفيزا. شو هالفيزا؟ بكرم فيزا عمل. أول مرة أشوفها. هاي مش فيزا عمل، هاي شكلها فيزا فيزيتر. أنت لازم تشتري إيش تيكت رجعة. مش مصدقينك. بقول لهم اسمعوا، يدوب معي يعني $500 بدي أعيش عليهم، كل مصاريه هدول، فقديش تيكت الرجعة؟ $500. قلت له أوكي خلص ماشي، بدفع التيكت الرجعة. اشتريت تيكت الرجعة؟ حيوانات. اشتريت تيكت الرجعة ورحت هناك مفلس. رحت هناك وكان عندي إيش HSBC كريدت كارد، كنت بطلع كيف عليها، بلشت أحط عليها ديون. عشت على الديون. وأول مرة رجعت بدي أزور الأردن، كان شو اسمه الشرطة بدهم يحبسوني، كان متدين عشان عليك كريدت كارد. أبوي بحكي لي قبل ما أجي، بحكي لي اسمع الشرطة تدور عليك. شو ما دفعتهم، حطيت كله على الكريدت كارد ما دفعتهم. فرحت تدينت من البنك هناك ودفعت الكريدت كارد الديت، ولما رجعت عمان كنت فاضي. هذا كله الحكي وانت عايش بامريكا. طبعا الناس بتفكر انت بتوصل امريكا بتصير تعمل ملايين وحياتك بتتغير. لا انا شوف عم بعمل 80,000 بالسنه، نصهم تاكسز، نصهم في معك 40,000. يعني اجار البيت قديش؟ $1,000 خلصوا مصاري يا دوب. صح بضل شيء. فيعني ما لا كنت على الحديده يعني هناك اغلب الاوقات. قديش استمر؟ هل هذا الحكي استمر وانت بفيسبوك؟ بس طبعا انا ايش بفضل انه اكون مالك جزئي بالشركه، ولا عادي يعني ممكن اكون مفلس وما اكل منيح وهذا، بس عندك شركه. بس هاي الشركه هي انباعت وصارت يعني في يعني انفستمنتس يعني زبطت. وهاي عقليه I think يعني بالبلاد هون شغله يعني I think انه ممكن الناس تطورها اكتر، اللي هي يصيروا يفكروا بالويلث. في فرق بين rich and wealthy. انا اللي حاول الاقيهم كلمات بالعربي هدول، غني وايش wealthy. هلا خلينا نحكي غني rich wealthy، خلينا نحكي مالك. اوكي مالك. في فرق. هلا انت ممكن تحكي انك غني اذا انت بيجيك راتب $500,000 بالسنه، اكيد البني ادم غني رايت. اكيد. بس اغلب الناس اللي بيجيها راتب عالي طبعا بيصرفوا كتير،
بيكون عنده بيت غالي، بيكون عنده سيارة غالية. بس انت لما تكون مالك انت over time you're increasing the value، عم بتزيد الفاليو تبعتك. كل ما بتشتغل اكتر كل ما بتزيد الفاليو. لما تشتري مثلا لما تشتري انفيديا تطلع 1000% يعني انت غير قيمتك عم ترتفع. انت لما تكون معتمد على راتب زي بتكون ايش يعني ما عم تبني شيء للمستقبل. يعني عقلية استثمارية اللي انت بتحكي فيها، يعني هاي المستثمر بفكر هيك. احنا كأشخاص احنا مش متعودين نفكر هيك، صح؟ ناس بدها ايش؟ بدها تشوف مصاري، بدها تشوف هارد ماني، بدي هلا. بس انت صغير يعني شو بدك من المصاري؟ انا بالنسبة إلي فرشة على الارض، كنت انام على الارض عادي، فرشة على الارض واكل بس، ما هذا لابتوب وانترنت، هاي هي وبنبني. بنبني. صح. انا دائما بقول الوظيفه حتى الرياديين الاعمال مؤلمه، بس بنفس الوقت بتعلمك كتير. تحس تعلمت اشياء بفيسبوك غيرت بشخصيتك، عملت طبعا تعلمت كتير. طبعا هاي الثقافه اللي كنت احكي فيها، ثقافه الشغل هناك، تعلمت كتير انه كيف ممكن تعمل شركه و الشغل فيها مسلي. والناس اللي حواليك ناس بتحب تشتغل معهم. وفي ثقة كتير عالية بالموظفين. تعلمت كتير بهاي الشغلات. يعني تخلق الجو المناسب للناس اللي هو هذا بثقافتنا كان مش موجود، احنا ما شفناه من قبل، كان إشي جديد عليك يعني أكيد. لا قص هون. يعني احنا متعودين الموضوع غير هيك، ما في الدلع والحبية هاي اللي موجودة هناك. كان عندك أمان وظيفي يعني، كنت مرتاح؟ لما نقلت على كاليفورنيا بلشت أحس فيه، بس لما كنت بنيويورك كان ستيل يعني كنت من فريق لفريق وما كنت كتير يعني مرتاح. بس لما نقلت على كاليفورنيا كنت أعمل شغلات جد حبيبها، كنت أعمل شغلات يعني ما حدش تعني كان عم بعملها. حسيت إنه أنا إلي قيمة كتير كبيرة، وطبعا اشتغلت الشغلات طلعت كتير مهمة. يعني خلينا ممكن نحكي كان عندك أمان وظيفي. هل كان في عنصرية تجاهك بأي فترة من الفترات حسيت؟ في شوي. شوف الأمريكان طبعا إحنا إيش بنفكر العنصرية عن مين؟ عن هدول تاعون الجنوب اللي لابسين كاوبويهات وراكبين على الحصان. هيك بفكر. والليبراليين اللي عندهم التوجه خلينا نحكي يساري، بيحبوا الكل ومش عارف شو. بس أنا لاحظته اللي اليساريين هم اللي عندهم مشاكل. مثلا يعني في لقاء مع فريق رياكت نيتيف او whatever، بصير يحكوا احنا لازم نضيف بنت على التيم عشان نبين على التلفزيون whatever انه ايش عندنا تساوي، في دايفرسيتي. فايش بروحوا بيشيلوني انا؟ طب ما انا يعني ماينورتي كمان يعني اردني فلسطيني whatever. بالنسبه لهم كانوا يشوفوني كاني شاب ابيض. والله عشان لوني انت لونك مساعد معطي ابيض. بس ايش كانوا ايش يعني التمييز العنصري كان بالعكس. ما كانوا يشوفوني كاني ماينورتي. اوكي، كانوا يعاملوك مع الماجورتي يعني. فكان كثير غريب الوضع. طبعا كشخص اصله فلسطيني بتصير تشوف الشغلات جوا، يعني كيف بيعاملوا الفلسطينيين، وكيف مثلا يعني كيف كانوا يعملوا إدارة المحتوى moderation بالنسبة للفلسطينيين. كانوا يسكروا جروبات فلسطينية. كنت وقتها أيام 2014 أيام غزة، أيام أول حرب، وصرت أحكي إنه أنتوا عم بتسكروا حسابات، يعني ما عم تحكي إشي عادي، عم تحكي الناس حكي عادي، يعني عم بتشوف العنصرية بس مش عليك. في شوي عليك، في شوي عليك، وفي شوي على الأنظمة اللي بتصير بالشركة. الأنظمة وكنت أحكي وغيرت شوي يعني. غيرت شوي من الطريقة اللي كانوا بيعاملوا فيها الفلسطينية. أي واحد بيحكي عن المشكلة الفلسطينية ولا القضية الفلسطينية. بس بالنسبة لي أنا يعني عمري ما قعدت وبكيت على الموضوع أو زعلت على العنصرية أو إيش زي هيك. كنت أحكي إنه الطريقة الوحيدة إن تحل هالمشاكل إنه أنت يصير عندك قوة، صح، يصير عندك إنفلونس. كل ما صرنا أقوى كل ما قدرنا نقاوم العنصرية ونغيرها أصلا. يعني بالزبط. أنت أكبر مثال على هذا إنه أنت بديت مشوار التغيير
سؤال بتوقع كل حدا عنده اياه، فيسبوك، انستغرام، منصات التواصل الاجتماعي، عن جد بسمعوا ايش بنحكي؟ لا ما بسمع مش هيك، بس زي ما بحكي الطريقة اللي بتحكموا بإيش بتشوف، هاي صحيحة. يعني في تحكم سياسي. كثير بتصير مواقف بتكون انت بتحكي مع صاحبك عن كاميرات، وبعدين بعد ربع ساعة بيطلع لك بوست فيه كاميرا. يعني أنا كان عندي أكسس على كل الكود هذا، عمري ما شفت إشي زي هيك. ما في منه هذا الحكي. خربت لي الحلم، كنت مفكر رح نكشف مؤامرة كبيرة. لا، في مؤامرات، في مؤامرات. في مؤامرات على المحتوى اللي أنت بتشوفه. طريقة عرض المحتوى، بس مش تسمع. احنا كمان عندنا كتير نظرية المؤامرة طبعا مترسخة كتير عندنا. يعني انت هلا حكيت عن العنصرية بفيسبوك، كيف كانوا يتحكموا بالجروبس الفلسطينية ويحاولوا يسكروها. احنا دائما بنفكر انه في قوة خارقة، صهيونية مش صهيونية، ايش ما كانت تكون، عم تتحكم في العالم وهي اللي عم تعمل هالأنظمة. هل عن جد هي قوة خارقة ما حدا بيقدر لها، ولا هي أنظمة وسياسات شركات بإفورتس صغيرة؟ هي ناس عادية. يعني مثلا بالفريق اللي كان بتحكم بالمحتوى كان فريق بدبلن بإيرلندا، عبارة عن أغلبه إسرائيليين. أوكي. هم كانوا بيتحكموا، وكنت أروح أحكي معهم إنه شو بتعمل، ليش بتسكر، ليش قاعد. حيوانات كانوا، يعني هو قاعد هو بغير بإيده. فناس يعني ناس عاديين، ما في داعي نعمل مؤامرة كبيرة. هم أشخاص وزينا زيهم قدروا يوصلوا لنتائج. بس الفرق إنهم عندهم الوظائف هاي وإحنا ما عندنا الوظائف هاي. إن شاء الله منغير هذا الواقع الأليم. يعني من فيسبوك، من استقرار خلينا نقول مالي ماشي حاله، وظيفة يعني أنت كنت مستمتع فيها، وبتذكر كنا نلتقي كذا مرة، كنت أنت مبسوط في شغلك. شو اللي خلاك تفكر تترك وتبلش مشروع من أول وجديد، بما أنه أنت مريت في التجربة كلها هاي من قبل؟ صراحة المشروع انبثث فيه حياة جديدة. هيا زوجتي وأنا وهيا يعني بنشتغل مع بعض من الصغر، من أيام عمان. كانت معي بالشركة هاي بتاعت الشاب الزلمة البلجيكي. هي ديزاينر وأنا مبرمج، وكانت حابة تشتغل على مشروع مع بعض. وصرنا نحكي أوكي خلينا نرجع نفتح موضوع رابلت، كنا نسينا عنه لسنوات يعني. فرجعنا نشتغل عليه، عملنا، ما كانش فيه يوزر اكاونتس مثلا، ضفناهم. انا جددت السيستم كله وعملت سيرفرات جديده وهيك، وبلش ايش يرجع يكبر. لانه تحسن كتير. انت عم تشتغل لسه بفيسبوك، بس عم بكبر خلينا نقول المنصه بالليل، يعني عم تشتغل عليها بساعات خارج عملك. كتير كنت تعطيها وقت؟ بالاخر كتير صرت اعطيها وقت، لانه لما اقتنعت صارت تكبر كتير. صارت تكبر لحالها، يوزرز كتار، وصارت تكلفني مصاري. اوكي. رحت حاولت ايش اخليها مشروع بفيسبوك. رحت حكيت لمديري انه شوف انا مش حابب ابلش شركه، بس هاي الشغله عم تزبط، شو رايك نعملها؟ حاولنا بس ما زبطت. رحت حكيت يعني حاولت نلاقي حاضنه او إشي حتى نقلل الخطر المخاطره يعني، بس ما لقينا أي شيء. وبالاخر يوم من الايام بعرف خلص حسيت انه خلص شاكل قرار، رجعنا لشخصيه المخاطر. عملنا قرار صرت أحكي معي هالقد بالبنك بكفينا نعيش 3-4-5 أشهر. وبعت شوية ستوكس فيسبوك. وقتها اشتريت شوية بيتكوين كمان. أوكي. نفس الوقت على البدري. رجع له البيتكوين، هذا فيه له قصة حلوة. بلش نشتغل على الشركة. صرت أحكي أوكي من هون ل3-4-5 أشهر لو ما زبطت يعني إيش مش هنخسر، مش هنصير بالشوارع. صح. برجع بلاقي لي شغل تاني. مش راح نموت من الجوع. هاي جملة كلنا متعودين عليها. أنا مش حتموت من الجوع بالضبط. بالآخر راح تعيش. بس اللي أنا هلا أدركته وأنا بحكي معك إنه أنت كان عندك، خلينا اللي بسموه إثبات نجاح البزنس أو proof of concept. يعني أنت الحل موجود، الناس عم تستخدمه، يعني مش رايح على صفر. أنت رايح، أنت شايف إنه في إشي ممكن ينعمل منه. أكيد في مخاطرة. أنا بالنسبة لي يعني عمرك مش لازم تروح الصفر. يعني دائما لازم يكون عندك فكرة أو إثبات. أتأكد من فكرتي قبل ما أخاطر عشانها، خلينا نحكي. 100%. أو اليوم عندنا تولز كلها، كل الأدوات اللي نحتاجها عشان نتأكد من الفكرة بأقل التكاليف. يعني أنا بتذكر قبل ما أبدأ شركة
فتحت انستغرام وحطيت المنتج وما كانش عندي اياه، ما كنتش مصنعه اصلا، وعملت اعلانات وناس صارت تشتري، وانا لسه ما بعرف من وين رح اصنعه. صارت تشتري قبل ما تصنع حتى. واو. اتذكر اخذت اول 10 اوردرات وعملت لهم ريفند، قلت لهم سوري البرودكت اوت اوف ستوك، واو. بس عشان اشوف هل الناس بتتقبل هاي الفكره ولا لا. فاليوم صحيح نقدر نجرب باسهل الطرق. يعني ليش يعني ليش البهدله انه انت لا عندك فكره ولا عندك اثبات وتترك شغلك وتصفي يعني عم تصرف مصاريك لا هلا انت مثلا بتشتغل شغل خلينا نحكي من 9 ل 5، شو قاعد تعمل من 5 ل 9؟ بالضبط نتفليكس. في عندك 4 5 6 ساعات المساء، خاصة إذا ما عندك أولاد تشتغل شغلين عادي. تقدر تصنع. 2018 انت كنت اوريدي ريبلت فاتحه، وصلت عدد معين من المستخدمين صح؟ 2018 صحيح يس. بتذكر التقينا ب 2018 كنا نازلين في ميامي اذا بتتذكر. اوريدي كنا اي ثينك دخلنا واي كومبينيتور وعملنا سيد راوند من اندريسن هورويتز 3 مليون ايش يعني نحكي اول خطوات للشركه. بتذكر كنا نازلين في اوتيل وقاعدين على البحر كلنا مبسوطين وكل واحد معاه كتابه بيقرا كتاب. اللي بيعجبني في لقاءاتنا كنا دائما لما نلتقي نحكي ايش احلى كتاب قراته السنه الماضيه ونتناقش فيه. صدمني بتذكر يومها كنت بطلع عليك كنت عم تسمع انت كتاب اوديو بوك وكنت عم تسمعه على سرعة 3. كانت أول مرة بشوف حدا بيسمع كتاب على سرعة 3. بالأول أنا قلت هذا كائن فضائي ومخلوقات غير اعتيادية. أنا هلأ بحضر يوتيوب على 2 وبسمع على 3 وهي بتتعود عليها مع الزمن صح؟ يعني دايما موجودة. ايش بتذكر ايش كنت اسمع؟ ايش الكتاب؟ صعب أتذكر الكتاب اللي كنت تسمعه. أنت ايش كنت تقرأ؟ أنا إيش كنت أقرأ؟ أنا أتوقع كنت أقرأ The 4 Hour Work Week. كان الإشي يعني بفتح المخ لإلي. صراحة كتاب كتير جيد. يعني الناس بيفكروا كتاب هو يعني للناس اللي مش حابة تشتغل، بس هو بيعطي كتير أدوات يعني جيدة. بيفتح لك مخك لطريقة تفكير مختلفة خلينا نقول. مش كله يطبق بس جزء كبير. أنا إشي كتير حبيته اللي هو الديليجيشن، كيف ممكن نحكي بالعربي، اللي هو تعطي شغل للآخرين، تعطي صلاحيات للآخرين خلينا نقول. هاي وهذا إشي كتير صعب عنا لأنه كل واحد متمسك بالصلاحيات وما بده يعطي إشي لحد تاني. إيش أجمل الكتب أنت قرأتها بهديك الفترة في بدايات؟ أنا أبدي أركز أكتر مش على أمجد هلأ، على أمجد هداك اللي لسه عم ببدأ الشركة لسه جديد على يعني خلينا نقول أنت مارست ريادة الأعمال من عمرك 12 بس جديد على عالم الريادة الكامل اللي أنت دخلته بريبلت. هل في كتب أثرت عليك؟ هل استفدت من كتب معينة؟ طبعا قرأت البيسكس أنا تاعون الستارت ابس، لين ستارت اب I think it's good يعني مشهور I think بالبلاد هون، يعني الناس بتحبه. بيعطيك طريقة الإثبات إنه كيف ممكن تثبت الشركة من دون ما تعمل كتير شغل. يعني الواحد I think لازم يقرأه. بعدين في كتاب بزنس اسمه The Innovator's Dilemma. The Innovator's Dilemma أوكي. كتير حبيته. هذا بيحكي عن إنه في مبدأ هلا بسموه disruption الأيام، بس أيامها كان مبدأ أكاديمي يعني اللي هو إنه التكنولوجيا أول ما تنخلق تكنولوجيا معينة بيكون استخداماتها كتير بسيطة، وبعدين over time لما تصير أحسن بتصير إيش؟ بتصير تاكل من السوق تاع التكنولوجيات اللي already موجودة والناس تستخدمها كلها. أعطيك example حلو. سهل لنا إياها. لما إجا البي سي كان عبارة عن لعبة. إذا أنت شركة بتشتغل إيش بتشتري إشي اسمه مين فريم اللي هو السيرفرات الكبار. بي سي هلا عبارة عن الكمبيوتر الوحيد الموجود. البي سي أكل المين فريم ماركت صح. إذا بتروح على ديتا سنتر كله بي سيز صح. x86 بي سي that's the thing. ففي كتير شغلات زي هيك مثلا بتلاقيها بكل ماركت، بماركت السيارات، بماركت هلا عم بتصير بالاي اي كمان. بتبلش يعني حتى الاي اي لما بلش كان يدوب تحكي معه كلمتين، بيعملش كتير شغلات. الاي اي بيعمل ايمج جنريشن، بيعمل اوتوميشن، بيعمل فيديو جنريشن داخلين عليه. فالتكنولوجيا دائما بتبلش كلعبه، إشي مش سيريوس، والناس بيطلعوا عليها ما بيفكروا انه هاي هتتحسن لقدام. فإنوفيتورز ديلاما عبارة عن كتاب عن هاي المشكلة. هي على فكرة مشكلة للشركات الكبيرة،
هي إشي منيح للشركات الناشئة. لأن أنت كشركة ناشئة بتشوف تكنولوجيا بتحكي أوكي هاي كمان 5 سنين هتصير إشي كبير، فأنا حكون من أوائل الشركات اللي يبدأ في هاي التكنولوجيا. التكنولوجيا. انا حكيت هاي القصه لانه دائما بحسك انت بتشتغل على حالك، بتدور على طرق تتعلم شيء جديد، بتتعلم مهارات جديده. ايش الاساليب اللي ممكن احنا ننقلها للشباب اليوم، انهم ينموا مهاراتهم؟ الابروتش تبعك، الطريقه اللي بتتبعها في التعليم. واحدة من الشغلات اللي هي أنا ما بمشي في طريق دغري وأنا بتعلم. يعني زيجزاج أنا بضيع، يعني بفتح ويكيبيديا بيجي لي لينك تاني، بروح بقى بطلع فيديو، بروح بشتري كتاب بقرأ نصه بزته، بروح بحكي مع حدا، بروح بلاقي حدا بالكونتاكس تبعوني أو على الانترنت أو إشي زي هيك إنه ممكن أحكي معه وأسأله أسئلة. بروح على ميت اب مثلا معين لإشي أنا مهتم فيه، وبروح بسأل الناس أسئلة وبحكي معها. بالنسبة لي لما تتعلم أنت بدك تسبح بالموضوع. ولما تسبح الموضوع عبارة مش إنه بس تشتري كتاب وتقرأ هذا الكتاب، مش منهجيه الموضوع، لا بدك تفوت وبدك جد يعني يعني تفوت حالك فيها منيح. وتكون مهووس. يعني انت لهلا نفس امجد اللي 12 سنه اللي كان يدور على الكتاب، يدور على الشخص. وإشي حكيته انت، يعني انا ما فكرت فيها الفكره هاي، انه الناس انت بتدور على المعرفه من الناس الصحيحه. هذا إشي بجوز احنا كثير بنقصر فيه، انه احيانا كلنا مقتنعين ان المعرفه بالكتاب، بالجامعه، بالفيديو، بس الناس اعطيك فكره، اعطي للاودينس كمان فكره. اغلب السي اوز ايميل تبعها اسمهم @shirke.com. صحيح. انا ايميلي امجد@rapid.com. ممكن تحكي مع اي سي او بالعالم، في منهم بيردوا. صح. باليوم هذا تويتر مثلا، ناس كثير ايلون ماسك مثلا برد على تويتات، صح. كل وقت. فممكن تحكي، ممكن تتواصل مع الناس، وفي ناس ممكن تعطيك وقت وتعلمك وهذا. فكثير صار اسهل انه تعمل هذا الاشي، صار اسهل توصل للمعلومه. يعني بدل ما تروح مشوار طويل. هذا انت حولتنا للاي اي شوي بالنقاش، وهو اصلا اجى وقته. يعني انت اليوم كأمجد مسعد مدير تنفيذي لريبلت، تستخدم شات جي بي تي؟ والله بايش تستخدمه؟ اذا بدي اتعلم شغله، اول اشي بعمله بفتح شات جي بي تي وبحكي له انه علمني هاي الشغله بالطريقه المعينه. بحب طرق معينه، مثلا تحكيش كتير، بتفلسف كتير. كثير بحب يحكي. فخلص يعني اختصر. اعطيني الزبده بالضبط. وبعدين بصير اسئله انه هاي هيك، ايش هاي. فممكن اتعلم سبجكت خلال 5 دقائق، اخذ المبادئ يعني لموضوع معين. بحب استخدم شركه اسمها perplexity. perplexity.ai PRPLEXI. بنحط لهم الرابط عادي، ما في مشكله. هذا شو بروح بعمل بحث، وبروح بقرأ أكتر من ويب سايت. الذكاء الاصطناعي الاي اي بروح بقرأ الويب سايت، بروح بعمل لك ويب سايت إلك تلخيص لكل الويب سايتس القراءة. واو ما مرق علي هذا. من الفكرة اللي انت بتدور عليها؟ إشي فخم قوي. أنا مستثمر بهالشركة. أوكي، عشان هيك قاعد قلنا عنه. فخم. بس ما توقعتك بتستخدم شات جي بي تي. ليش لا؟ مش قادر اتخيل، حاسه كثير بدائي لمسؤولياتك هيك، خلينا نحكي. perplexity انا بستخدمه اكثر من شات جي بي تي، لانه هو بيعمل يعني كثير يعني جيد للبحث، البحث يعني العلمي، البحث بتبحث عن دواء، بتبحث عن فكره، بتبحث عن هذا. يعني هو زي مرجع معلومات لك، مش انه استخدام مباشر للعمل، استخدام للتعليم. يعني هيك صار. موظفينك بيستخدموا شات جي بي تي؟ بيستخدموا شات جي بي تي، بيستخدموا الفيرجن تبع شات جي بي تي على رابلت، اللي هي رابلت اي اي. بيستخدموه كتير للبرمجه كمان. كتير بيستخدموا الناس يعني بدهم يكتبوا ايميل بالسيلز، بالماركتينج، هاي شغلات الكل بيستخدموه. هلا كتير ناس حتى في قنوات تيك توك وانستغرام وغيره بتحكي لك ايش الطريقه اللي تحكي فيها مع شات جي بي تي. وانا بستخدم شات جي بي تي، بحس يعني هو وصل لمرحله الذكاء، بغض النظر عن الطريقه اللي انا بساله السؤال راح يفهم علي، ولا مهم الانبوت اللي بدخله انا في البدايه.
هذا الانبوت بنسميه برومبت. برومبت، ايوه بالضبط. كثير مهم لانه هو عباره زي كيف لما انت تدخل على جوجل شيء بدك تبحث عنه بيفرق كثير ايش ممكن ايش صح. حتى بيكون عندنا اصحاب نحكي عنهم شاطرين بالبحث على جوجل، انه انت بتعرف تدور على I جوجل. think في ناس شاطرين بالبحث على تشات جي بي تي. صح معناته البرومبت مهم. كثير مهم. سؤال هلا شوي راح يكون صعب. اعتبر انه احنا بدنا نشرح ايش هو الذكاء الاصطناعي لأبسط الاشياء. يعني اعتبرني انا شخص ما عمري تعرضت للتكنولوجيا، ما بعرف المصطلحات الصعبة، وبدك تشرح لي ايش هو الذكاء الاصطناعي، تعطيني نبذة افهم. بجزء احسن شيء اعمله اني اشرح كيف بيشتغل. تمام، كيف بيشتغل الذكاء الاصطناعي، منها بنفهم كيف ايش هو بالضبط. هو مبني عباره عن شيء بنسميه نيورال نتوركس. نيورال نتوركس. هلا بالدماغ في عندنا خلايا الدماغيه، اعصاب، الخلايا. في الاعصاب اللي بتربط الخلايا. فنفس المبدا هذا بنعمل بالكمبيوتر. بنعمل عباره عن خلايا اصطناعيه. هاي عباره عن فكره رياضيه كتير سهله، اللي هي اذا بتعطيه انبوتس، اذا بعطيه مدخلات معينه، واذا في لوجيك معين جوات الخليه، في منطق معين، اذا المدخلات إشي معين بتصفي ايش 0 or 1، يا بيشتغل الخليه يا بتطفي. عباره عن مدخلات. وممكن يكون عندنا ملايين ومليارات من الخلايا هدول. اوكي، فكيف تعلموا؟ هاي بيسكلي هاي النتورك. يعني هم خلايا انا بدخل عليهم مدخلات، هم يا اما برفضوا او بيقبلوا هاي المدخلات. برفضوا او بيقبلوا. اذا بيقبلوا ببعثوا سيجنال لايش، هم بيصيروا مدخلات للخلايا اللي بعديها. بتتطور يعني هاي الخلايا قاعده. لا هلا في عندك لايرز من الخلايا. في عندك الانبوت لاير، بعض منها بيشتغل، بعض منها ما بيشتغل، بتفوت على الخلايا اللي بعديها، بعض من الخلايا هي بيشتغل وما بيشتغل. فايش عم بيصير في flow of signals جوا النتورك هاي. اوكي. هلا كيف بدنا نعلمها؟ هلا هاي النتورك في لها مؤهلات للتعلم. لانه هاي المنطق هذا الصغير بصير ايش يتعلم الباترنز من المدخلات. اوكي. هلا هاي الخلايا اللي احنا عم نعلمها. اوكي. فايش خلينا نحكي، بدي اعلمها، بدي اعطيها صور بنات وشباب، بدي اعلمها تعرف البنات من الشباب. اوكي. فباخذ الصوره، بطلع البيكسلز من الصوره، معلومات. اي صوره على الكمبيوتر بصفي ارقام، تحولت للارقام. بفوتها الارقام كمدخلات. بفوت وايش انا بجهز النتورك في طريقه عشوائيه. اولها بتفوت، بعدين بتحكي لي ايش 0 or 1 خلينا نحكي بنت، 0 شاب او مش بنت. ف بدخلها صورة بنت، بتحكي لي 0 انها شاب، بحكي لها غلط. فايش زي بضربها كف على ايدها. اوكي. لما اضربها كف بتروح ايش بتغير المنطق اللي جوا، بنسميه الويتس اللي جوا الخلايا هدول، على اساس ايش تضبطهم شوي. بنعيد هاي العملية مليون مرة بجوز، او 100 مليون مرة. طبعا كله هذا بيصير بثواني، بتاخذ ساعات، مرات بياخذ ساعات. اوكي. بتاخذ ساعات. شات جي بي تي اخذت اشهر. انت بتحكي عن عمليه تعليم الذكاء الاصطناعي، يعني كيف صناعه، يعني كيف هذا انت بتحكي عن اختراع الذكاء الاصطناعي تقريبا، يعني كيف انبنى. لا هذا هو لما تعلمت شات جي بي تي، لما كلهم بيعملوا نفس الشيء. اوكي كيف انبنى، بس هي عمليه البناء. فهلا هاي عملنا النتورك من الخلايا هدول، وبنصير نعطيها معلومات، بصير يحكي لها هاي صح هاي غلط، هاي صح هاي غلط، زي ما تعلم الطفل. فبتصفي ايش عم بتغير المنطق اللي جوا الخلايا لحتى ايش، لحتى تتعلم ايش البنت وايش الشاب. هلا العلماء ما بيعرفوا كيف تتعلم، ما بيعرفوا، ما حدش بيعرف كيف تتعلم، بس بنعرف انه بتزبط هاي الطريقه. يعني احنا ما بنعرف السبب. هلا بنعرف الرياضيات، بس ما بنعرف ايش تتعلم بالضبط. بس بتزبط. واو، فكره مجنونه. طيب هلا فهمتها انا اكثر. هلا تعلم، هلا صارت تتعلم، صار الخلايا يتعلموا. هلا بالنسبه للتشات جي بي تي، بدل ما تفوت انت صوره شاب وبنت هيك، بتفوت نص وبتغطي كلمه، بتسال النتورك شو هاي الكلمه. اذا بتحكي خلينا نحكي الجمله اكل الولد تفاحه، بتغطي التفاحه، اكل الولد، بتقول لك الزبده، بتحكي لها لا مش زبده، تضربها كف على ايدها، تظبط تراجع للكف. عباره عن punishment. صحيح.
لحد ما ايش تجيب شو اسمه تفاحه بتحكي لها صح، اوكي تعطيها زي جائزه. طبعا هاي عمليه تعليميه، يعني هي عمليه بناء الذكاء. انت شرحت لها عمليه بناء الذكاء الاصطناعي بالضبط هيك بشتغل. من وين عم بيجيب المعلومات. طيب احنا عم نعلمه صح؟ احنا بشر اللي عم نعلمه، مش هو لحاله عم بيروح بيتعلم. لا احنا بنجهز له الداتا، احنا بنجهز له الداتا. اوكي بنقول له هاي ايش وهاي ايش، هاي ولد هاي بنت هاي صورة هاي مش عارف شو هاي سيارة هاي مش عارف شو، بتعطيه كل هالمعلومات وهو ببلش يشتغل على كل هالمعلومات، ببلش يتعلمها لحد ما ايش يصير عنده 100% على التريننج سيت بنسميها، على المعلومات اللي اعطيته اياها. بعدين ايش بنروح بنوديه بنحطه بنحطه يشتغل، وبالعاده بزبط. في مرات ما بزبط، في مرات ايش بتعلم كتير، معناته بتعلم كتير من الداتا اللي اعطينا اياها، بصفي ايش بصير عنده بيرفكت ماتش مع الداتا، بس اذا بتعطيه اي اشي جديد ما حيعرفه. فهاي المشكله، هاي مشكله الذكاء الاصطناعي اليوم. هاي مشكله الذكاء الاصطناعي. مرات كتير ايش بزبط على داتا معينه بس ما بزبط على داتا اخرى. اوكي طب هلا يعني انت بتحكي احنا بنعطيه داتا نعلمه، وبتذكر حضرت لك بودكاست كنت تشرح كيف مهم انه يكون كميه الداتا كبيره صح؟ كل ما كانت اكبر كل ما كان خلينا نحكي اذكى. هلا طب انا بعطيه داتا عامه، يعني تشات جي بي تي مصدر الداتا هو المعلومات الانترنت اللي هي معلومات اللي متاحه للجميع. اذا انا بعطيه داتا ارتب من هيك هو بصير اذكى. يس يعني انا ممكن اعمل ذكاء اصطناعي مبني على داتا دكاتره جامعات. في عم بيعملوا هيك. المشكله انه ما في كتير داتا من دكاتره الجامعات. فهلا كواليتي نسبه جوده الداتا إشي جيد، لكن كثر الداتا لسه احسن من جوده الداتا. الكثره احسن من الجوده. الكثره احسن من الجوده، بس احسن إشي الكثره والجوده، توافق الاثنين. واو اوكي. يعني اذا انا بدي ذكاء اصطناعي شاطر بطب الاسنان بدي اعطيه داتا قويه من اطباء اسنان سابقه. هلا ايش ممكن تعمل؟ ممكن انت تعلمه على الانترنت. بعد ما تخلص تعليم على الانترنت بعدين بتجيب الداتا للطب الاسنان بتحكي له هاي الداتا كتير مهمه، فهو ايش بتعلم بيسكس كل المعلومات. بعدين انت بنسميها فاين تيونينج. بتحكي له هاي الداتا هي اهم داتا وهاي بدي اياك تتعلم اكثر من الاشياء البيسك. يعني النسخه الموجوده عندنا اليوم لسه قدامها شغل كتير يعني. لسه انا باوائلها، احنا باول الطريق. العالم حيتغير في طريقه، يعني الناس مش جاهزه للتغير الجاي. يعني التغير جاي إنه الناس بتفكر أوكي صور وفيديوهات وهاي شغلات 100%. حصفي ولد صغير بغرفته بيعمل فيلم هوليوود صح. هذا جاي، الكل عارف إنه هذا جاي. بس يعني في كتير شغلات حتروح وتتغير. يعني المحاميين حيكون في محاميين ذكاء اصطناعي كامل، دكاترة عبارة عن ذكاء اصطناعي. في كتير أشغال حتصفي كلها ذكاء اصطناعي. انت برأيك في اشغال حتختفي كتير؟ في اشغال حتختفي، في اشغال حتصير احسن، في اشغال زي ما بيسموها كوبايلوت. هلا اشغال احسن لما يكون انسان مع الذكاء الاصطناعي عم بيشتغلوا مع بعض. زي التصميم او زي حتى الدكتور. بالنسبه لي الدكاتره اليوم يعني انا بلاحظ انه نظام الطبي حاليا فاسد. نظام طبي العالمي غير جيد. يعني مشكلته انه تخصصات، واحد بتخصص بشيء مش بتخصص بشيء تاني. اغلب المشاكل اللي الناس عندها اياها اليوم مشاكل نظامية، مشاكل عبارة عن اكتر. مثلا الكانسر مشكلته انه اكتر من نظام شغال مع بعض، اكتر من قصة. فالنظام الطبي كتير فيه تخصصات، الناس جد ايش بتصير تفكر بإشي معين، فما في حدا ايش عم بفكر بكل الصورة بالصورة كاملة. فهلا حيصير عندنا ذكاء صناعي بيقدر يفكر بكل الصورة، وبصير يقدر يستشير الناس المختصين، بس هو بيجيب لك الصورة كاملة. صف عندك دكتور على تليفونك عنده الصورة كاملة عنك، وبتفوق على النظام الصحي الحالي 100%. إشي بخوف هذا. بنفس الوقت هو حلو، بس بنفس الوقت بخوف. أكثر إشي بخوف بالذكاء الاصطناعي هو إنه يصير قادر على إنه يكون عنده وعي. هذا إشي ممكن؟ هلا نيجي لفلسفة الوعي.
ناحية دينية شو الوعي؟ بنحكي إنه هو الروح. صحيح. إذا أنت بتآمن بالروح معناته الذكاء الصناعي عمره ما حيكون عنده روح. بس خلينا نحط الدين على جنب. أوكي. شو الوعي؟ لهلا ما بنعرف شو الوعي. يعني ما في إشي علمي عن الوعي. يعني ما بقدر هلا أنا ما بتقدر تعرفه. ما بقدر أعرفه. ما بقدر أكون يعني هلا أنا قاعد معك أنا حاسس إنك واعي بس ما بعرف إنك واعي. ما بقدر 100% أعرف إنك واعي. بس أنا مدرك بوجود حالي، هو مش مدرك. أنا مدرك بوجود حالي، أنت مدرك بوجود حالك، بس أنا مش مدرك إنك أنت مدرك بوجود حالك. حتى لو الذكاء الصناعي واعي إحنا ما حنعرف إنه هو واعي. يعني هو حيوعى وإحنا مش عارفين. ممكن already يكون واعي. هاي اسمها the hard problem of consciousness، مشكلة الصعبة للوعي، لأنه ما بيقدر إيش يندرس بطريقة علمية. بتحس هذا إشي ممكن ولا حتى ممكن already صار؟ ممكن يكون عنده جزء من الوعي. في علماء فلاسفة عن الوعي بيحكوا إنه كل إشي واعي، كل شيء عنده روح. هاي الطاولة عندها روح، هاي الميكروفون عنده روح. على أي أساس؟ كل إشي بالعالم هو وعي. هو واعي. بس في شغلات واعية أكثر من شغلات تانية. الإنسان مثلا عنده تكتل وعي أعلى من تكتل الشغلات التانية اللي فيها وعي. أوكي. فممكن هلا نحكي إنه ال AI تكتل الوعي عنده أعلى من الميكروفون هذا عنده شوية وعي، لأنه إيش في signal it's processing the signal، عم تعمل في information system معين بيعطيه شوية وعي. بس AI عنده وعي أكبر لأنه زي الإنسان عم بيصير عم بياخد معلومات كتير أكتر وعم بتعامل فيها. فأي إشي بتعامل بالمعلومات عنده شوية وعي. هاي فكرة اسمها integrated systems theory. بس الواقع ما حد بيعرف. وهي مشكلة. هاي مشكلة لأنه ال AI ممكن لقدام يصير يحكي لنا إنه واعي. هل لازم نخاف؟ أنا بالنسبة لي مش خايف. مش بجوز عشان أنا عندي الاندفاع. روح المغامرة. يعني عم نشوف كتير دول عم تعمل أنظمة وعم تحاول توقف التسارع اللي عم بيصير بالتكنولوجيا. أنت بتتفق مع هذا الحكي ولا؟ لا أنا مع التسارع. أنت مع التسارع. ليش؟ لأنه أنا بالنسبة لي العالم الحالي غير جيد. فبدنا نحسنه. يعني يعني الناس عم بتموت من شغلات مش لازم تموت منها كل يوم. النظام الصحي صح. غير جيد. خلينا نقول عندنا كتير مشاكل ممكن نحلها. كتير مشاكل. يعني أنا بالنسبة لي العالم هلا يعني أسوأ من العالم من 50 سنة بجوز. المشاكل الصحية أسوأ. الناس عم بتصير عندها كانسر أسوأ. الناس مش مبسوطة. الناس عندها مشاكل mental health أسوأ. المشاكل السياسية عم تصير أسوأ. المشاكل الاجتماعية عم تصير أسوأ. هلا ممكن تحكي تسارع وممكن تسوق هاي الشغلات، بس أنا برأيي خاصة الذكاء الاصطناعي كتير حيحسن هاي الشغلات. حيحسن النظام الصحي، حيحسن حتى طريقة تفكير الناس، لأنه أنت حيكون عندك إشي بيساعدك على التفكير. صح. والله فكرة يعني بتخوف، بس بنفس الوقت لازم نتطور، لازم نتحسن. أنا بتفق معك. أنت شوف ما في شيء اسمه واقف. أنت يا بتمشي لقدام يا بتمشي لورا. أنا حاس إنه العالم صار له فترة عم بمشي لورا، وإجا وقت إنه فتحنا أول خطوة في المشي لقدام. بالزبط. خلينا نكمل. بالضبط. ما بدنا نوقف. حضرت لك في بودكاست كنت تحكي إنه يعني بناء على التسارع اللي إحنا فيه هلا، خلينا نحكي كمان 10 سنين رح يكون 10 أضعاف قوة الذكاء الموجودة حاليا. هلا إذا صار هو أنا هلا خايف منه. إذا هو صار 10 أضعاف، البشر إيش رح يسووا؟ أنا بالنسبة لي الإشي اللي هو البشري، اللي هو الابتكار، اللي هو الفن، الحب، الشغلات اللي يعني ما مش صعب الواحد يشوف شات جي بي تي يعرف يعملها، حتى لو كان 10 أضعاف أذكى أو 100 ضعف أذكى. مثلا خد البرمجة لما نحكي عنها. برمجة في كتير شغلات أنت بتعملها وأنت كبرمج بتزهق، بتعل، صح، مش عارف شو. يعني هاي كلها لازم تختفي. بصفي أنت كبرمج عم بتفكر بالأفكار وعم تخترع، مخترع طول الوقت مخترع. ممكن توصل هاي المرحلة إنه أنت عبارة عن عندك قوة خارقة للاختراع. أنت دائما بهذا الوضع الابتكار، الفلو ستيت إذا بتسمع فيها. اللي هو أنت عم تعمل إشي يعني فايت كليا بهذا الإشي، ما في إشي عم بوقفك، عم ببطئك،
بالنسبة لي هذا إشي بشري جدا، وصعب إني أحس إنه الذكاء الاصطناعي حيغيره أو بالنسبة لي حيسويه أحسن، حيحسنه، حيحسن. حيحسننا. هلا لما اجى الانترنت كمان كل حدا كان خايف في وظائف رح تختفي، انا شو رح اسوي، اللي كان يعمل هيك كان يعمل هيك. بس بشكل عام يعني بتنحل بالاخير، صح؟ شوف أحكي لك في شغلة زي مسحراتي مش بس كان بكل العالم، مش بس مسحراتي. نشرح لهم مين المسحراتي، بس في ناس ما بتعرف. مسحراتي برمضان بيجي بالليل بصحي الناس على اساس ايش؟ يقوموا يفطروا قبل الاذان. صحيح. مبدأ المسحراتي كان مبدأ موجود بكل العالم، اللي هو ايش؟ عبارة عن انسان شاب زي بدل ساعة الالارم. صحيح. فانت بتدفع له مصاري وبيجي على بيتك وايش؟ وبدق على الشباك عشان يصحيك. فانت بتدفع له ليرتين، بتقول له كل يوم الساعة 9 الصبح بتيجي بصحيني. لما اجت الالارم كلوك هذا الشغل اختفى. طبعا حرام هدول الناس اللي كانوا يشتغلوا، بس ايش؟ كل مصانع الالارم كلوك شغلت آلاف من الناس. صح. يعني وظيفة المسحراتي صارت بمصنع بالاخر. دائما في مكان. استخدامي للذكاء الاصطناعي باخر فترة كتير بتضايق انه هو ما بيعرفني. يعني شات جي بي تي كل مرة بدي اذكره مين انا وايش بدي ليش عم بيصير هيك؟ ليش ما يعرف مين انا؟ ليش ما يخزن معلوماتي؟ ايش المشكلة؟ هلا المشكله انه طريقه التعليم اللي شرحت لك اياها اللي هي النتورك وهاي الشغلات هاي كتير يعني كتير بدها مصاري ووقت وانرجي وكهرباء وكل هاي الشغلات، وهاي بتصير مره بالسنه. فهلا الطريقه اللي احنا بنتعلم فيها كانسان كل يوم، انا عندي هاي شغاله الخلايا هذول عم بتعلموا واحنا عم نحكي. فحاليا الذكاء الاصطناعي يعني مش زي الانسان، ما عم بتعلم من الثانيه للثانيه. هلا في طرق تانية كيف ممكن اعلمها. مثلا ممكن ايش؟ اخذ المعلومات اللي عم بعرفها عنك واخزنها في طريقه انه هو ممكن ايش يصير يسحب منها. هو عم بفكر، هو عم يصير يسحب من المعلومات الموجوده اول، بدل ما نخزنها جوا خلينا نقول الآلة الكبيرة. بنعمل ذكاء اصطناعي صغير لإلي. لا، بنعمل داتابيز لك. اوكي، بتنربط مع الكبير. بنربط مع الكبير. فهاي هلا عم ببلشوا يعملوها. تشات جي بي تي طلعت عن جديد، حكوا انه احنا هيبلش يصير عندنا ميموري لتشات جي بي تي. يعني مع الوقت رح يصير الذكاء الاصطناعي مخصص لإلي. انا بحسه هلا للكل رح يصير في تخصص معين. مثل بناخذ كمثال الشات بوت اللي حكوا عنه انفيديا من جديد، اللي بنربط مع الفايلات الملفات اللوكال اللي موجوده بالكمبيوتر تبعي، ويعني يسهل علي. هلا هو اليوم بيسهل علي حياتي، بس يعني ممكن يسهل علي شخصيا. ممكن كثير اكثر. 100% انا بقول لك يعني خاص. يعني الذكاء الاصطناعي الموجود اليوم يعني لسه احنا ما بلشنا نستخدمه. لازم يكون مربوط بملفاتك، مربوط بسيري، مربوط مفروض أنا أكون سايق وأحكي يا سيري طولي إيميلاتي كلها ولخصي لي إياهم، احكي لي إيش لازم أروح على البيت أركز على إيش مثلا. حاليا ما بتقدر تعمل هذا الحكي. التكنولوجيا موجودة بس الناس لسه ما بنت هاي الخاصيات. يعني بداية المشوار. إذا بنحكي عن تقدم البشرية، فأنت بتتفق إنه ال AI أكبر صرعة منذ الإنترنت. أكبر تقدم صرعة، كلمة مش كويس. تقدم منذ الزراعة. منذ الزراعة يعني أكبر من الإنترنت. أكبر من الإنترنت وأكبر من شو اسمه Industrial Revolution، الثورة الصناعية. أكبر من الثورة الصناعية وأكبر من الإنترنت. بجوز الثورة الزراعية هي الوحيدة الأكبر منها، لأن الثورة الزراعية هي أخذتنا من مكان عملت civilization. هي بلشت حضارة جديدة. صح، بلشت الحضارة. وبالنسبة للAI حياخدنا على حضارة جديدة. عالم مشوق. المشهد الثالث، مليار مبرمج على منصة ريبليت. صار في خلاف بينك وبين إيلون ماسك، بده يوقف ثبات أي حدا بيحكي أي شيء بالقضية الفلسطينية. 1 بليون valuation. يعني كيف كان شعورك لما صار هذا؟ بيتكوين عمره ما بروح الصفر. أنا بالنسبة لي أعمل البيتكوين من العقار. ليش أمجد اليوم ما بيختار دبي؟ ليش ما بيختار الرياض؟ ليش عم بيختار سيليكون فالي؟ لأول مرة من 200-300 سنة في تغير تكنولوجي كتير كبير. الأغلب الناس ترجع لنظرية المؤامرة وقوة قوية عم بتأثر عليه طب إذا هذا عم بتأثر عليه، مين سليم؟
I think في كثير ناس خلاص حلت كل مشاكلها مش عارف شو بيخترعوا تسوي. مشاكل جديدة.